سلام حبيباتي، j'espère que راكم ملاح. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد في قناتي. واخيرا درت فيديو بعد غياب يعني شوية طويل، ولا غير وليت نعجز نجبد التليفون ونصور ومونتاج وكامل، وليت نعجز الغالب. mais ان شاء الله نولي كيما كنت ولا خير، pourquoi pas. المهم اليوم جيتكم فيديو شباب، j'espère تبعوه حتى الاخر، وما تنساوش ديروا les j'aime و abonnez اذا ما كنتوش مابونيين. voilà، donc هنا نوري لكم la chambre هذه اللي وجدتها لخويا ومرتو ووليدو، وزادوا جاو ثاني الدراري الصغار معاهم. Donc وجدت لهم la chambre هذه للدراري الصغار، والاخرين نصف صالون نصف chambre واحدة اخرى. donc وريت لكم la chambre هذه كيفاش وجدتها ونظمتها. انا كنت les tiroirs هذو درت لهم الفراش اللي يبدلوه et tout، سقمتها à ma façon، elle est simple la chambre هذيك شغل صغيرة. voilà، رقدوا فيها غير ذراري وحطوا فيها en même temps القش تاعهم et tout. Donc voilà، هنايا كانوا وصلوا، و pour la première fois نشوف وليد خويا اكسيل، parce que كي زاد هو زاد في وقت كورونا وما كانش ما هبطش للجزائر، donc ما شفناش كامل. Donc la première fois نشوفو جا لعندي لهنا l'Italie. voilà، بزاف الله يبارك وحلو وغير يضحك. انا يديناه دوشنا له، كان غدا من ذاك كي وصلوا ديناه دوشنا له، كيما كنتم تشوفوا يحب الماء يموت على الماء. وهنايا كان دوش وبدل ودرناه في la balancière تاعو بيد ما يوجد له الفطور تاعو et tout. وهنايا البنات كنا فطرنا et tout، خرجنا le lendemain كي جاوبك. Donc خرجنا نحوسو ندورو. هنايا كنا في طريق عاوليك اكسيل، à chaque fois نوريه لكم. على بالك الفيديو ركزت بزاف عليه، درت بزاف les vidéos معاه، هايل بزاف هايل وستوت يضحك et tout. وانا يعجبني الحال هكاك صافي. à chaque fois ندير فيديو معاه، وما صورتش بزاف les moments اللي كنا نفوتوهم مع بعضنا. Voilà، donc voilà البنات، هنايا c'était la première fois اكسيل ندوه للبحر. هذا البحر ماشي بعيد بزاف على دارنا، واحد ساعة ونص برك. Déjà كنت نروح ليه انا وراجلي وحدنا، وهنايا ديناهم pour la première fois البحر هذا قريب. Voilà، donc حبيت نشوف la réaction تاعو كي يشوف البحر هكا كيفاش يرياجي et tout. كان خاف منه شوية، pourtant يحب الماء في الدار الدوش ويلعب et tout، بصح البحر خاف منه. ما نعرف بالك كي شافو مع الموجات et tout خاف. Donc après اقعدوا حتى la fin تاع la vidéo البنات تشوفوا كي رحنا vacances، ثاني رحنا للبحر. روماركينا بلي كان بدا يوالف، ماشي كيما la première fois هذه، وبدا يعجبو الحال، surtout كي ما يكونوش الموجات هذوك يخوفوه بالصوت تاعهم et tout. هنايا البنات شوفوا الستوت هذا كيفاش هو يضحك، كيفاش ما تحبوش تصوره. انا التليفون مع عمر غير فيديو تاوعو، الله يبارك وربي يرزق كل وحده محرومة من ذرية ان شاء الله. بوس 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 بوس. قال لك ما نشربش يا اخي، قلنا لك دوكا. هنايا البنات شوفوا خويا كان شادو باش زعما يمشيه، شوفوا كيفاش كان يمشي، ما يعرفش يدير رجليه يطبقهم ويديرهم في الارض، يمشي على صبعتاتو. هيا ضحكني، قلت له غير نصورو وندير له فيديو. وهنايا الزينات تاعي كنا في طريق، هنا ديسيدات اللجنة العائلية في الدقيقة الاخيرة انه نروحو نفوتو يومين ولا 3 ايام في اوتيل، في البلاصة اللي كنت déjà رحت ليها انا وراجلي من قبل، في ال sud. Voilà، donc كرينا في اوتيل وثاني en face البحر، وكاين manège كاين كلش. Donc قعدنا تما، فوتنا يامات هايلين. ال manège تاني تلقيناه dispo، parce que كي رحت انا la première fois انا وراجلي ما كانش كاين، parce que كان مازال ماشي الصيف et tout. Donc في اوت يجيبوه. كما راكم تشوفوا هنايا لعبوا حتى نعياو، دراري وخويا وراجلي لعبوا حتى نعياو، غير انا ومرت خويا اللي ما لعبناش، كنا قاعدين هنا، كنا في الليل. على بالكم tellement حلالهم اللعب، والله العظيم غير لعبوها واحد 50 خطره هذه اللعبه، عباك دراهمهم كاع راحوا في ال manège، كي ذراري كي الكبار في زوج. عجبهم الحال بزاف و مليح واحد هكذا ي défouler، même كي تخرجي ماشي غير زعما vacances بحار et tout، واحد يبدل شوية الطبيعه، البحر، manège، ça change شويه، défouler شويه، تنحي على خاطرك، تعيطي، تنحي هذاك الغمة اللي كاينه في قلبك، واحد يريح. هنايا راجلي وخويا اللي كانوا يلعبوا، كانوا شدوا طوموبيل وحدهم قاعدين يتمهبلوا كيما راكم تشوفوا. مامي هنايا زينة تاعي كنا نغدو من داك، نضنا صباح، رحنا كانت 12، ما نضناش بكري، كنا عيانين من ال voyage et tout. نضنا كانت 12، 12 ونص هكداك، رحنا شربنا قهوة كافيتيريا. Donc ومن هنايا من بعد رحنا directement للبحر، هبطنا للبحر، voilà فوتنا la journée تما. وهنايا الزينة كيما راكم تشوفوا هبطنا للبحر. البحر هذا on dirait كيما تاع الجزائر سوا سوا، يا اخي قلت لكم déjà البلاصة هذه تشبه للجزائر. Voilà هنايا شوفوا حبيباتي كيفاش كنت ندير هاد الستوت. وهنايا البنات غدوه من داك ثاني زادوا لعبوا في ال manège كيما راكم تشوفوا، خويا وراجلي كالعادة لعبوا هذا ثاني ال jeu هذا شوية صعيب. Voilà ركبوا. وهنايا راح يزيدوا ثاني يلعبوا لعبه واحدة اخرى. هنايا كانوا بين 4 راح يلعبوا ثاني ال jeu هذا صعيب ثاني بزاف، جو تقعدي واقفة، هي جاية دائرة كبيرة وتقعدي تدخلي ليها لداخل شغل قفص كيف راكم تشوفوا هنايا. دوك لداخل يصورنا من برا وكيسكروها، شوفوا كيفاش يقعدوا هكذاك واقفين، تقعدوا تدور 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 بواحد la vitesse تقدريش t'imaginer وتطلع حتى الفوق، جوغ تيجي كلش من فوق لتحت. وهنايا الزوج الكريم كان يسيي في la force تاعو كيما تشوفوا، زعما عنده la force. هنايا خويا جابها قل على راجلي، pourtant خويا هو اللي زعما صحيح هكا خرج لي رقيوق هكذاك، هو اللي غلبو في هذه تاع la boxe. وهنايا البنات le jour اللي كنا رايحين نولو فيه للدار، قلنا نعقبوا على مدينة نابولي، نابولي ville. Déjà المرة اللي فاتت ما عقبناش عليها انا وراجلي وحدنا، يا دوكا on a profité l'occasion قلنا نشوفوها مع بعض. عبالكم واحد الغاشي كحل، ما تقدريش تحطي رجلك كامل، و la plupart فيها عرب، كاين بزاف عرب، يعني مراركه، توانسه، مصريين et tout، يعني بكثره. وكاين بزاف les marchés وهذاك الشيء et tout، وتقولي راكي في marché عربي في نابولي. بصح وشنو هي مدينة شابه بزاف ومليحه، وشنو فيها بزاف الحركة والحس et tout. Voilà، هاي لي كوريتها لكم bien. كي كنا موليين de retour عقبنا على نابولي ville، وزدنا عقبنا ثاني على روما، parce que روما ماشي بعيدة بزاف عليا، يا ربي واحد 2h30 3h. Donc في ال retour عقبنا على روما ville، روما centre. ايا قلنا نزيدو نعقبو عليها. خويا قال لينا جيت للطليان لازم نشوف روما وال capitale و et tout. Donc عقبنا شفنا هكا vite fait. بصح وشنو البنات، كانت سخانه بزاف، كانت سخانه تقتل، ما تقدريش même pas تتنفسي، والماء بارد ما كانش عندنا، تعرفوا واحد الميزيريا، واحد la souffrance ما نحكي لكمش. En plus كان معانا ثاني taxi ال bébé et tout، شوية ميزيريا كما يقولوا. Mais والله ما بكى مسكين، كان هايل، كان عاقل. مامي كنا في ال marché، وريت لكم شوية من ال marché هذا، شوفوا كان يضحك. هنايا درنا شوية à pied باش نشوفوا الحوانت et tout، و même الحوانت تلقاي بزاف le choix، وكاين بزاف عفايس تاع عرب، ماشي زعما كيما البلاصة اللي نسكن فيها انا ما كاين حتى حاجة. جو غير تلقاي les Italiens et tout، ما كاش بزاف عرب باش يبيعوا عفايس اللي يشروهم العرب. Donc c'est rare وين تلقاي هكا. هنايا non، هنايا disponible parce que déjà ساكنين فيها بزاف عرب et tout. Donc تلقاي عفايس هكا تاع الجزائر et tout، تشمي فيها ريحه البلاد. ال sud généralement دايما هكا، ماشي كيما في الوسط ولا معرفين. وهنايا البنات دخلنا الى مدينة روما. Voilà هذه روما. وشنو حنايا ما طولناش بزاف parce que déjà كانت العشية والطريق مازالها طويلة. Donc عقبنا شفنا واحد المتحف هكاك اللي معروف هنايا في مدينة روما. هنايا كنا قارينا طوموبيل ومشينا à pied، السخانه كانت تقتل يا البنات. شوفوا هاد الستو تاعي. مامي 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 كي ميمي اكسيل مامي. وهنايا كنا ثاني غدوه من ذاك كي وصلنا لدار et tout، زادوا راحوا ثاني حبوا يعوموا ذراري ما يشبعوش من العومان. Donc رحنا لواحد lago هنايا قريب لينا، ماهوش بعيد بزاف، واحد une demi-heure من عندنا للدار. انا ومرت خويا قعدنا هكا، جبدنا روحنا كامل للظل، رحنا مع العشية ماشي بكري، جات 5 6 parce que قريبه. En plus كانت سخانه وهما راحوا يعوموا كما راكم تشوفوا. وثانيت هنايا ثانيت غدوه من ذاك، رحنا ثاني واحد البلاصة قريبه ثاني تاع الدار ماهيش بعيدة بزاف، genre jardin، فيه jardin هكا تجي في الجبل ومخدوم bien، فيها restaurant، فيها تلعب ال manège، فيها واد مخدوم très très bien. قعدنا شوية فيها مع العشية، يعني ديناهم كل يوم بلاصة باش يتعرفوا على البلايص اللي كاينين هنايا. Voilà. وثاني هنايا c'était le dernier jour، ديناهم ثاني البحر اللي كنا رحنا ليه la première fois كي جاو. هنايا c'était le dernier jour. Donc ils ont profité bien و voilà. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم البنات، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. هنايا كان ال manège اللي قدام داري، en face داري، رحنا فين لعبنا فيه le dernier jour. ان شاء الله يكون عجبكم الفيديو تاع اليوم البنات، واذا كان عجبكم ما تنساوش ديروا les j'aime، تدعموني وتخلي les commentaires شباب كيما نتوما، ونتلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. bye bye، نحبكم.